السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اول مرة ندير هذا النوع ديال الفيديوهات في الصفحة ديالي. هادشي الصراحة كان مغبرني وقلت وصورت لقطات من واحد السفرية صغيرة وقلت نشرها نشاركها معكم. هنا سافرنا لاكدز، جات في الطريق جهة زاكوره، محسوبين على زاكوره. واحد الواحه، يا سلام يا سلام سلم، واعرة تبارك الله، واحد الخضوره، واحد المناظر، واحد الراحة نفسية، والله الا كنت محتاجه. واخا زعما حنا حتى حنا هنا فاش في البلاصة فاش سكنت انا كاين الخضوره والطبيعة، ولكن هما تبارك الله عندهم الماء مزيان مزيان، عندهم الخضوره تبارك الله على حد الشوف. هنا تبارك الله جينا عرفتي تبارك الله كيديروا اللفت عندهم، راه تبارك الله ما شاء الله واحد الحجم كبير. انا اصلا ما عمري شفت بحال الحجم، حتى حنا كيكون عندنا اللفت ولكن بحال هكا كيكون صغيور كيما هذا كتجبد هاد الفنيكيشه الزوينة قد هاد الحجم تقريبا اللي كيكون عندنا في ما كيفوتوش، زعما ما تيكونش شي حجم كبير بزاف. ولكن هما تبارك الله في هاد الواحه راه ما شاء الله، راه هادو اللي كنحيد راه غير انا ما تعرفش نختار الكبارين، ولكن بحال بنت عمتي اللي كتعرف تختار الكبار. عرفتي تبارك الله راه عرفتي قدهم قداش، تبارك الله ما شاء الله. راه شو ما شاء الله النخل، التمر، الباربه، اش غنقول لكم، اللفت بانواعه تبارك الله ما شاء الله، مورينغا، الكرنب كما كيقول les épinards، النعناع، القزبور، الكراف، معدنوس، ما شاء الله ما شاء الله. اش غنقول لكم، زعما واحد الراحة نفسية وواحد المناظر خلابة وواحد الراحة سبحان الله العظيم. احسن حاجة ممكن ديروا يعني في شي وقيته عندكم انكم تخرجوا، خلوني من المدينة وصداعها راكم عارفين، ولكن كتبقى احسن حاجة، احسن بلاصة تمشيو لها هي الطبيعة، تكونوا في بلاصة فيها الطبيعة. عرفتوا تبارك الله انا ما تنعرفش نختار، ما تضحكوش عليا، ما كنعرفش نختار زعما اللفته تكون كبيرة، المهم كان غير داك اللي كيبانوا لي كنجبدهم وصافي. ولكن بحال بنت عمتي تبارك الله مشينا عندها، هي ال ferme هذه ديالهم، عرفتوا تبارك الله ما شاء الله راه اللفت كبير تبارك الله ما شاء الله، ومازال الخير، عطا الله الخير. غير زعما اللفت هذا اللي بقينا كنحيدو فيه حيت كثير تبارك الله، هما ما تياكلوش، عرفتوا هما تبارك الله غير كيصدقوه، كيديروا غير في الجمعة وصافي. حنا انا مازال حنا درتو عمتي غادي تمشي للعمرة، درناها يبسناه، درنا دوك الطرق كاملين اللي كيديروا ليه درناهم ليه. وكاين طويجنات ديال اللفت غير باللحم واللفت كيجيو واعرين، هما ما تياكلوش، مالين الدار ديالهم ما تياكلوش، كياكلوا غير كسكسو صافي. المهم عطاتنا الخير مسكينه الله يكبر بها، عطاتنا الحنة تبارك الله، عندهم الحنة ما شاء الله. عرفتوا الحنة تبارك الله هما اللي كيبيعوها لهذاك l'usine ديال تحنات واش كيقولوا ليه، المهم هذاك l'usine اللي فيه كتكون فيه خلاله اللي كيبيعوا الحنة، هذيك هو هما اللي كيبيعوها ليهم تبارك الله ما شاء الله. والتمر ديالهم تبارك الله راه كيتباع من النخلة sur place، مازال كاع ما كمل الطياب ديالو راه كيتباع تبارك الله ما شاء الله. عندهم تبارك الله ما شاء الله واحد ferme، نقولوا تبارك الله، عرفتوا ما شاء الله انا بقيت غير حاله فمي، واحد la nature زوينة تبارك الله ما شاء الله، عرفتوا مناظر غزالين كيفرحوا. عرفتوا انا هادشي صراحة كيفرحني بزاف وكيحيد ليا الطاقة السلبية، كنفرح الا مشيت لبلاصه هكا فيها الخضرة وفيها الخير، حيت ما كاينش بحال، ماشي بحال، خليني من زعما من المدينة ولا هادشي انا كيفرحني. شوفوا تبارك الله هادشي راه bio، راه ما فيه لا فهمتي، ما فيه لا مواد زعما مضرة بالصحة وشحال داكشي، غير الماء تبارك الله، الارض مقلوبة مزيان والغبار وتبارك الله، يعني واخا كاع كيديروا l'engrais ولكن ماشي بالنسبة ديال شي حاجة بحال هكا اللي كتكون زعما ماشي صحية. هادشي تبارك الله صحي. عرفتي انا بقيت كنضحك مع الوليدات الله يحفظهم، وليدات بنت عمتي، كنضحك انا وياهم، هي مسكينه خدامه كتحيد ليا في اللفت تبارك الله ما شاء الله، راه وحده كتنسيك خرجوا تبارك الله قدو قداش راه كبير تبارك الله ما شاء الله. الخضوره ما شاء الله، انا بقيت غير كندور، قلت لهم يلاه نمشيو نشوفوا، وروني ال ferme كاملة، يلاه ندور في ال ferme كاملة حيت عندي غير 2 jours، مول الدار عنده مازال الخدمة غادي يرجع، يعني غير 2 jours اللي عندنا، قلنا نخرجوا نبدلوها من الدار. ها هنا انا جالسة كنطلع عليكم طليله، جالسة كنشالي يا لاله. المهم الصراحة دوزت واحد 2 jours ديال الراحة النفسية، ارتاحيت فيها مزيان مزيان مزيان. لا انا لا وليداتي لا مول الدار ارتاحينا، الصراحة كنا محتاجين هاد 2 jours هادي. هنا تبارك الله راه جلست واحد الليلة وكنت كنتسناهم يكملوا. هنا جينا عند حدا العود باش نشوفوا العود تبارك الله، واخا ما قدرتش نقرب انا خوافه، ها كنشوف فيه من بعيد وكنسلم عليه. شوفوا تبارك الله على اللوين فيه ما شاء الله. ومازال تبارك الله الدري اللي كنقابلو ولد بنت عمتي، صافي جاتو القراية ديالو كاينه في كازا، مشى لكازا. اما تبارك الله الا بقى هذا ملي كيكون مقابل تبارك الله كفتي كيغسلوه كيتهلاو فيه، راه كيكون واعر ما شاء الله ما شاء الله. مازال هنا راه زعما ما مقابلوش بزاف، تبارك الله كيفرح ما شاء الله. هادشي هما تبارك الله ferme عندهم فيها كلشي ما شاء الله صراحه، ومازال ما درتش زعما دوره في كلشي حيت الوقت دارك ما عرفتو، النهار دغيا كيدوز. مشيت غير بحال هكا البلايص اللي المهم درت دوره شاملة وصافي، ما مشيتش les détails كاملين. هنا البلاصة ديال الشياه ما مشيتش ليها، مشيت غير تما دزت هاد الكليسه حتى هي حمقاتني وخلات ليا شعقل، عرفتو غير حيت كاين دابا البرد، باقي شوية البرد ما تيقلتوش فيها، ولكن عرفتو هاد الكليسه شحال واعرة، راه ما خلات ليا قاع. عرفتي وانا كون كان عندي غير يومين اخرى غادي نشطبها وغادي نجلس فيها وغادي نعمر فيها اتاي، حمقاتني بزاف بزاف. شوفوا الصراحة دارها راجل بنت عمتي وتبارك الله عليه راه فنان، وقال لك راه مازال زعما ملي كيكون زعما الوقت راه كيجلس فيها وكيشطبها صافي، دغيا داز الدوجه دغيا كملات ورجعنا في حالاتنا. صراحة دازت من احسن يومين دوزت في اكدز. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتهلاو ليا في راسكم.